أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما آمين رب मेरे लम्हे अच्छा फरमा आमीन ظلم وضرب فهرب ملك وحكم فعدل سأل وعرف ووصل وقضى فسبق ولدك طبخ وغرف وأكل ومضغ فهضم قرأ وكتب فنجح ستر وغفر فارتق ذهب وبحث فوجد ذبح وسلخ فطبخ قدر وطعن فقتل بلغ فأكل ورشد فرش وقعد معك خضب فوعظ ونسح ورث وزرع فحصد أضربك وأخذ قربك ظلمك وزرعك فرزقك وعدك فصدق وهدر طهنا وعجنا وخبز